اوكي الحين مع الصفقة علشان باع مع انت الصفقة. والله صفق دورك. يلا سلوم صفق. 1 2 والصفقة. دقيقة، أول شي عيد الصفقة، ترى ما تجمع في المونتاج، أتحداك. سلوم اول شيء عرف عن نفسك، يوسف بعدين يعرف على هذا، بعدين انا بعرف عن نفسي. يلا سلوم. كلها عن نفسك. سالم يوسف ولا نكلين بس. اقول انطم وش اسمه. يلا لو سمحت. تلعبون منكن تشالنج. نا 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 ويو. شو اسمه؟ اسمي سالم هنتركت عليه في اسمي ماينكرافت بس. اسمي يوسف، عمري 12 سنة. بس خلاص رك. اجي سلام. المدرسة انت. السلام عليكم، معكم عمر. يوسف هذا اللي فوق بليز، ما ادري شو اسمه. سالم لو سمحت وقف مكانك، شكرا. هذا سالم. اليوم بنلعب تايتانيك. جماعة نغني ويا بعض أغنية تايتانيك. اوكي. هير مي أسأل. انزين يوسف قولهم القوانين او سلم واحد منكم. ما قريت. زين يوسف قولها بالعربي طبعا. اوكي. عمر قول. انا ما أخي. قريت. والله فشل والعياذ بالله. المهم اول شيء العب سرفايفل. ثاني شيء لازم نحطين ديفيكولتي 2. اول شيء احنا حاطين ديفيكولتي بيسفل يعني علشان ما نيوع ما نجوع. المهم بس بعدين بنحطيه يعني نورمال، ما نكسر شيء في التايتانيك يعني، بس بعدين نبدا نكسر دون شيء. لا تغش الحق follow the instruction and objectives اللي هو الاهداف والinstructions اللي هو التعليمات. يب. المهم شكرا على المشاركه يوسف. المهم ووترز الماي متجمد بشكل رهيب، فهو بشكل جنوني فسيقتلك علشان لما تغوص، فلا تغوص في الماي. if you finish اذا خلصت كل المهمات بيجي اللي هو ما ادري ايش الفضائي، ما ادري شو اسمه يوسف. سفينة قارب المهم سفينة هذا ما ادري شو بتوصل وبس. يلا الحين نبدا. اضغط جلالتك، اضغط هذا مرة واحدة لو سمحت. علقت السيرفر. من هالرومانسي اللي اعطاني الوردة؟ اعرف انكم تحبوني. باك طبعا بعد جهد جهيد وصلنا الى هذا وصلنا الى هذا المكان. عرفنا ان هذا المكان هو اللي بيودينا وسوينا تي بي وخلاص. المهم الحين نكمل. وين المكان يا جماعة؟ طبعا تطلع من هذا الباب. ارجع اطلع في هذا صدق لازم نقايض وياه ولا؟ انا ما اتوقع. تفتح الباب. تعالوا منه. شمسة عن شمسي. فيرست كلاس. تعال نشوف. انا زمان بدرس في اماكن اكو فيرست كلاس دايننج روم. في اكل خلينا لين الحين ما لقيت شيء. اتوقع يمكن حصل مفتاح حق البيبان. بدك شو الو لازم نحصل يمكن مفتاح حق الباب. صعد فوق. لقيت شستات. ما اقدر اكسر شيء. المشكله في تايتانيك. تعال ما تشوف سابين. دي قاعد اجمع اغراض. انا حصلت الكثير. ما يصير تكسر ترى حتى لو كان في جست. يمكن هذا البيت من مو تشست بس اخذ اللي جوا. لا اقول لك وانا طلعنا طابق. طلعنا كم طابق نحن؟ ما ادري. ما طلعنا ولا طابق. تعال هني. يلا هذا صح. تعالوا فوق.
اوكي تايتانيك. اوكي في إيه. قوارب نجاة. ممكن نروح ننقز. فيها؟ تعال اتوقع تعال انه نروح انزل فيها. انزل لازم نروح فيها. لا صح تعال دايف. اغراضي. الو. اوكي نزلنا اصلا. اوكي اكو القوانين مره ثانيه اعطونا. في تشست ثاني. ايوه واحد يقرا طبعا هاي واحد يقرا يمكن يوسف. كان تريلر، اقول لكم يمكن هذا كان تريلر يعني عشان كذا. بس اقول لك اول شيء استعمل بيئتك. ثاني مكتوب شيء يعني يقول يعني لك يجمع من ايوه يقول لك ثاني شيء دور مصادر الاكل. نذبحها. ثاني شيء حاول تدفع نفسك يعني. المهم تعرفوا انتم. الزكاة. شو اسمه رابع شيء لا تروح المويه الباردة. ايش اخبار الوالد؟ طمن عمور. لازم نكتب كلمة هيلب بالكوارتز اتوقع. ما ادري مكتوب شيء. اوكي شو المهمة اول شيء؟ الحين لازم نروح أقرأ. قوارب نجاة. شوف المهمات. اوكي جيب شوف أكشن. جيب الكتاب معك. اعطيته أوكي. انت. خلاص خذيته. زين وين قوارب النجاة الحين؟ كيف نطلع من هالمكان؟ لازم نحن نعيش في هذه الجزيرة. يقولوا لو خلصنا كل الاوبجكتيفز حتجي قوارب النجاة تاخذنا. في اعلان. زين اول شيء calm down everything is okay. زين use your ما ادري شو make firework. مسوي فاير. اوكي زين find food source. اوكي اول شيء ندور سورس حق الاكل. طبعا هذه البقر تقريبا سورس تقريبا، لو حاولنا ان ما نذبحهم يا سالم. في كفتة في جس. سالم في سمعتني؟ في يح. سالم لا تذبح البقر سالم. ما ذبحت التريس تضرب. اقول لكم الخشب حاولوا تقتصدون فيه يعني لو سمحت. اوه يا علي حصلت محل. اقول لكم هو تعالوا. قال ما يصير تجوا اكثر ولا؟ شيء. ها تعالوا. حصلت انت. انت عدالة اهم شيء يعني. عندك تي ان تي. ها عدالة انت دفع يمكن لازم فجر. حصلنا تسلم. يب. زين جست فاضي أدفن يا نعم. عمور. يوسف كباب لا تكسرها، لا تكسر كباب. تعبان الله يهديك يوسف. يعني انا ما اخذ. انا اخذت الجست. لا ممكن نحتاج. لا انا اذبح السنو شو اسمه نعمان. سنومان. اوه في نزله بعد تحت. ايش حصل في الشست؟ ضعت انا. كبوب كاكتس بون وايت وول. سيدز. شو صرت شيء؟ لان انا ضعت. اوكي المهم عمر سالك نكنسل نطلع فوق بعدين نشوف. كوكو تعرف يطلع اصلا هنا. الحين يلا خلينا نشوف اول اوبجكتيف. المهم سلم شو اخر انجاز لك في الحياه؟ اخر انجاز اني عارف. اوكي عمور ايش هو المهمة؟ ايش هو المهمة؟ تعال خذ اقرا. قتلت الخروف بالغلط. اقول لكم نحاول ان ما ناكل الاكل حاليا يعني. عادي. وين هذا؟ زين انا عارض تحت. شو ودك تحت الله يهديك؟ اقول لكم هم قالوا ما قالوا ما نقدر نكسر هذا الشيء صح؟ ايش هو زي اوه الاوبجكتيفز تعال ميك كوزي. شو كوزي؟ كوزي ليفنج اريا وذ فود سورس. اوكي اول شيء لازم نسوي الشلتر على ما اتوقع يقصد. اي كلوز ليفلنج. شلتر اللي هو الليفنج اريا وفود سورس. اوكي اول شيء فود سورس لازم هو عشان نسوي او بتسوون بالحيوانات. اوكي يجمعوا خشب واحبسوا كم من حيوان. تعال بساعدكم طبعا. وين الخشب؟ مو كأنك انت قلت بتزرع خشب. ما لا حبيبي. ما طاحت لي سابلينجز تو في ابله كانت هني.
ايه عندي خلاص، اثنين سابلت واحد. بس وعندي عاقين سابلت تحت. تبغوني اموت انت؟ لحظة، لا. قبل لا تسوي الهو يوسف، من وين بتجيب الاكل؟ من وين بتجيب الويد؟ عندك سيدز؟ بسوي بسيد لميلون. اها. اوكي، حد يسوي هو، انا ما عندي خشب ترى، ما كسرت خشب. تتكلم وايد. عندك ديرت شوية؟ للاسف لا. اخوي سالم، اخوي شو تسوي؟ قفص له. قفاص. اوكي، قفص. بدز الخنزير وياك. لا ما ناكل. ضحك ها؟ سلم بس خنزير واحد. لا حبسنا زين. لا تذبحها كابتن. سلم شو المكان العبيط اللي مسوي فيه شو اسمه؟ لا بعد لا انت ما عليك. انت ما لقيت الا الديرت؟ ما عندنا ديرت. شو اسوي فنس؟ لا عرفت شو اسوي. لحظة سنو مان، ليش ما نستفيد ونسوي؟ انا ما عندي خشب ويا اتفلسف. لحظة، نسوي شو نسوي؟ في ستون صح ولا ما في؟ في كبل ستون تحت. زومبيز. اوكي سنو مان خلي. اي حافظوا على سنو مان، والله نحتاجهم. البامكن ينكسر يا معلم البامكن. طبعا في يوم من الايام خليني اقول لكم سالفه. كان في واحد اسمه عمر، مين ولله يحاول انه يبني صداقات. المهم كنت الحق ناس علشان اصير اخوياهم، كان بعدين مسخ اخوياهم. عشان شو؟ كان يسرد منك ها؟ هي والله تخيل يوسف، عاد صف رابع كان مسخ. والله يمكن صف ثالث بعد. والله كنت انسان ظريف، لكن انسان سخيف صراحه. ما لومهم يعني، عشان مسكتك عين. بروح اميو. ما كنت ثالث في الجامعة. سلوم بتذبح. سلوم هاتي. ايوه جات. اوه دقيقة بسحبهم بالسيد. ولا هم يجوا بالقمح هم يجوا. اصبر خلي القمح يجي بعدين. سلوم انت لا من كل فصيلة مجمع واحد انت؟ نحتاج بقرتين. لحظة بقرة ثانية. في سكلتون رسبني ها؟ ابغى بون. في بون صح؟ حصلت بون في محل اللي عنده بون يعطيني. لا سلوم يا بابا بعد المكان انت يا تتخرب. اللي عنده بون سلوم يعطيني. طلعت دياية. عندي بيض عادي. تتوقعون ان في شو اسمه بيكاكس واكس وسورد؟ اقصد دايموند وجولد وايرون. يمكن تحت. في تحت اتوقع في الكيف اتوقع في ستون اكيد. كان في ستون. ايش رايك اكشن؟ اوكي. جبت ويت انت؟ دخلتهم بالويت؟ اصلا كان في كيف يوسف تحت. يب. إيه بس انا والله قلت لك اسحب عليه بس في ماي ما تغرق. اوه صح، وما عندي تورش بعد. اول شيء لحظة خلني اكسر هالستون. ستونة، ستونتين، 3 ستونات. في احد ترجم الكلام اللي مكتوب اول مهمة؟ اول شيء نبني مكان. طيب ايش حق؟ اللي هو الشلتر. ايش معناها بالعربي؟ ايش دليني انا؟ مأوى. منطقة مأوى في منطقة. تقدر تسوي فيه شغله. اقول بيت. عيال هنتر. الحين هذه قاعدة تنبت ولا لا؟ نشوف من كل مكان ثلج بس تحتها في مويه. هذا شو ميلون؟ يب. ايه تنبت. شوف هاي يعني لو تحتها مويه تنبت ها؟ ياكل. اوكي. اوه
زين الحين سوينا ما اول أدري. مهمه علشان ننهي المقطع. سوينا. زين الاغراض تحت حد لا. يقدر يروح يلحق عليها. لا ما سوينا. سوينا فهموني. مأوى. فهموني معناه عشان أكون سوينا ولا سوينا مأوى اللي هو هذا، وسوينا اكل. سوينا الريسورس حق الاكل. بيسمنت يعني. تعال انت ايه الحق على اغراضي روح. شوف ما عندي بلوكات عشان الحق عليها. المهم جهزونا استنى. لكي ننهي. ايها الظرفاء. حسنا. فبس لين هنا أوكي. كان نهاية المقطع. اوكي كان أوكي. معاكم يوسف خلاص وسالم. اوكي. فهمتوا والله حلو. المهم ويلا. بس خلينا ننهي زي الناس. بس شباب كان معاكم اخوكم يوسف و بس يلا يا سلام. سلام. في